الحقيقة يعني. هذه أنا اليوم فرحان بما كان موجود، وافتخر جدا باللي كان موجود. اليوم انا كعراقي فرحان جدا حقيقة. هاي دموع اللي موجودة عندي دموع فرح. الحمد لله والشكر لكل ما كان موجود. حفل الافتتاح حقيقة كان مفخرة، مبهر، جميل جدا. وأنا حقيقة أنا اليوم كان عندي يعني حالة وفاة، وأجيت في سبيل أنه أكون حاضر وأشارك العراق والعراقيين، وأشارك ولو بجزء.